عليكم ورحمة الله. اي تعاودت l'affaire تاع 750 ب 10 les couleurs. كمية راهي قدامكم، couleur، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. هذه هي la quantité اللي كاينة. تبعي معايا la vidéo. Simple و classe، 750 الف، robe caftan روعة. اللي شافوا ال modèle la fois passée دوك تتبعوا معايا، دوك نعطيكم les couleurs اللي فيه 10 تاع les couleurs. اللي ما شافوش الموديل تبعي معايا اختي. نبداك بال tissu. ال tissu راهو في الكمخه، الكمخه ال premier choix. ها هكذا هكذا تعرفي الكتان اختي، مطروز بال gros fil. السفيفه تاعك يجي لهنا faux doublure، c'est-à-dire باه يمد نظره باللي راهو فيه la doublure، sinon هذه راهي مخيطه juste هنا، c'est bon. Même في les manches باه يمد نظره باللي راهم les manches doublées، هما راهم مخيطين juste هنا. حاجة simple تلبس ديما و classe وباهيه، تلبسيها للعيد ولا للعراس. هذه حاجة اللي ما تتكرهش. السومه تاعها 750، les tailles فيها L، XL، 2 XL، 3 XL. بالنسبة les couleurs، خطره هذه وفرنا 10 les couleurs. هذا اللون الاول، هذا ال deuxième couleur، او يجي معها حزامها. شفت بزاف خواتاتي خطره اللي فات commentaw لي، قالوا لي بلا حزام خير. هاني ما درتش الحزام كيما قلت، عندها هي حزامها، بصح راني ما درتش الحزام. هاي ما هي ceinture ما والو. هاي في l'arrière تجي simple. من جهة الخدمة و la finition بالضمان اختي. شوفي معايا les fentes de côté منا ومنا، منا ومنا، وفيها ال cordon هذا ها هو ويهبط منا. Surjet والخياطه هذه كان ندبر راسي انا نعرف. متهني اختي من جهة la finition. Les couleurs الخضرة هذه قلنا فيها 10. La livraison برك خواتاتي، نهار الاثنين راهي تحبس la livraison، ماناش حنا يا ليدين. نهار الاثنين اخر يوم تاع طلبيات تاع الناس البعاد. هذا ال deuxième couleur. La couleur اللي عجبك اختي ديري عليه capture d'écran، ودوك نعطيك ال quantité اللي عندي فيها باه ما يصرى حتى سوء تفاهم. رانا حالين في النهار من 9 تاع الصباح حتى ل5 تاع العشوة، ومن وراء الفطور حتى ل1 تاع الليل. مرحبا بكم. قلنا les tailles L، XL، 2 XL، 3 XL، و les tailles راهم réelles. Les couleurs magnifiques باهيين كامل. كتان راهو في الكمخه و les couleurs راهم الاواخر. هذه برك توضيح بالنسبة لهذه وهذه، بالك ثم في الكاميرا تبان لكم كيف كيف. وراي كروفات وراي ال rose. هذه كروفات لهنا في ال col وفي les manches crevette، وهذه لهنا في ال col وفي les manches rose bébé. Normalement تبان لكم la différence. هذا برك la couleur اللي شوية صعيب. كاين هذا قريب ال bleu، ها ال col لانك فيه يجي مطروز هكذا ويدور ها. Même كاينه حاجة نوليكم ليها، اللي تحب تعمرو يتعمر يخرج تحفة، اللي تحب تزيد له شوية des pierres راهو يخرج.